أهلا وسهلا بيكم. ندخل في الموضوع على طول. اللي انتوا سامعينه ده النشيد الوطني للدولة اللي هنتكلم عنها الحلقة دي. ما تيجوا نشوف ايه هي الدولة دي. يا اهلا وسهلا بيكم في دولة لوكسمبورغ. زي ما عودناكم خلونا نبدأ مع علم الدولة. اللون الاحمر بيرمز للشجاعة والوطنية والانتماء للدولة، واللون الابيض بيرمز للسلام والنقاء. اما بالنسبة للون الازرق السماوي فده بيعبر عن العدالة والمساواة. وعلم لوكسمبورغ شبيه جدا بعلم هولندا مع اختلاف اللون الازرق السماوي. طيب دولة لوكسمبورغ موجودة فين بالظبط؟ لوكسمبورغ موجودة في قلب اوروبا، وتحديدا في الشمال الغربي للقارة، وحدودها مع 3 دول، من الشمال والغرب مع بلجيكا، ومن الشرق مع المانيا، ومن الجنوب مع فرنسا. طيب ليه لوكسمبورغ اتسمت بالاسم ده؟ لوكسمبورغ فيها قلاع كتيره جدا اتبنت في العصور الوسطى ولسه موجوده لحد دلوقتي، ومعنى كلمه لوكسمبورغ يعني القلعه، وعشان كده اتسمت بالاسم ده. من القرى اللي اتشهرت جدا في لوكسمبورغ هي قريه الشنجن، والقريه دي موجوده في الجنوب الشرقي على الحدود مع المانيا، ودي القريه اللي اتعملت فيها اتفاقيه الشنجن سنه 1985 بين 26 دوله اوروبيه، شال الحواجز والحدود بين الدول وخلت ملايين الاوروبيين يتحركوا بدون قيود بين الدول دي. لوكسمبورغ من الدول اللي بتفرض ضرائب قليله جدا على الشركات، وده اللي خلى شركات كبيره جدا زي امازون وبيبسي وشركات كتير غيرهم يقلوا فروعهم الرئيسيه هناك عشان يوفروا مليارات الدولارات ويهربوا من الضرائب. لوكسمبورغ واحده من امن الدول في العالم، معدل الجرائم فيها قليل جدا، وبيعتمدوا في اقتصادهم على السياحه واستخراج المعادن وخصوصا الحديد. من الحاجات المميزه في العاصمه لوكسمبورغ انهم موفرين واي فاي مجاني جميع انحاء العاصمه. نتكلم بقى عن اهم الاماكن السياحيه. السياحه في لوكسمبورغ بتمثل 9% وترتيبها بين دول العالم في المركز ال15 في الاقبال عليها. ولوكسمبورغ مليانه بالمنشآت التاريخيه والاماكن الاثريه، وخصوصا القلاع اللي اتبنت في العصور الوسطى ولسه موجوده لحد دلوقتي. ومن اشهر الاماكن هناك قلعه فياندن، والقلعه دي موجوده في قريه بنفس الاسم، واللي بيميزها انها مبنيه على الصخور فوق اعلى قمه عند النهر. القلعه دي اتبنت بين القرن ال11 والقرن ال14، وكانت مكان للعائله الحاكمه للدوله في الفتره دي. ثاني مكان وهو الحي التاريخي القديم، وده انضم لمنظمه اليونسكو للتراث العالمي سنه 1994 كواحد من اشهر الاماكن التاريخيه بسبب التحصينات اللي كانت موجوده هناك، ولسه التحصينات موجوده دلوقتي حتى بعد ما فكوها في فتره الحروب. ومن الاماكن التاريخيه هو حصن بوك، والحصن ده عباره عن شبكه ضخمه من 21 كيلو متر من الممرات المحفوره في الصخور تحت الارض، بيغطي مساحه 40,000 متر مربع، تقدر تستوعب الاف الناس. ومن اجمل المدن هناك مدينه اشترناتش، والمدينه دي موجوده على الحدود مع المانيا على ضفاف النهر، مشهوره بالمناظر الطبيعيه. المدينه دي فيها معبد تاريخي اتبنى في القرن السابع الميلادي، هو عباره عن 4 مباني وساحه مركزيه. المعبد ده ليه اهميه دينيه في جميع انحاء العاصمه. نيجي بقى للمواصلات. لوكسمبورغ هي اول دوله في العالم تخلي المواصلات مجانيه للجميع. القرار ده بدا يتم تنفيذه السنه دي، والقرار ده تم تنفيذه عشان يحلوا مشكله زحمه المرور هناك ويشجعوا السواقين انهم يستخدموا المواصلات. من اكتر المواصلات هناك اللي الناس كلها بتستخدمها هي القطارات، وده بسبب المناظر الطبيعيه الجميله في لوكسمبورغ. لوكسمبورغ فيها اكتر من 270 كيلو متر شبكه طرق للقطارات. ثاني وسيله مواصلات هي الاتوبيسات، ورغم ان مساحه لوكسمبورغ صغيره جدا بس فيها اكتر من 160 اتوبيس بيشتغلوا على 25 خط في دوريات منتظمه، وفيها شبكه طرق اكتر من 150 كيلو متر. والدوله فيها انواع كتير مختلفه من المواصلات زي الترام والعجل والتاكسي. نيجي بقى للسكن. السكن في لوكسمبورغ مش متوفر على طول، ده لان البلد زحمه جدا، في اكتر من 400 الف مواطن بيسافروا من على الحدود للدوله عشان يشتغلوا فيها. افضل حل للسكن هيكون على حدود الدوله او في البلاد المجاوره. ووصلنا لاخر حاجه وهي الاكل. معظم الوجبات في المطبخ اللوكسمبورغي متاثره بالبلاد اللي حواليها، وخصوصا فرنسا والمانيا. ومن اشهر الوجبات هناك هي فطار البطاطس، ودي عباره عن بطاطس مقرمشه مع البصل والبقدونس، وبتتقدم مع صلصه الكاتشب او التفاح. تاني وجبه اسمها باشتت، ودي عباره عن فطاير محشيه فراخ وصوص كريمه وبشاميل. ومن اشهر الحلويات هناك الكويتشن تارت، ودي عباره عن تورته فواكه وغالبا بتكون من الخوخ، وبياكلوها اكتر في الخريف. دي عباره عن عجينه الدقيق مع اللبن والزبده، ومتحليه بالفواكه والسكر. وبكده تكون خلصت الحلقه. لو حابين تعرفوا اكتر عن دوله لوكسمبورغ هتلاقوا كل اللينكات تحت الفيديو. اشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله في جزر القمر. سلام.